السلام عليكم يا شباب، معكم زميلكم محمد السيد، تيم اور كورس. ان شاء الله النهارده هنشرح الشابتر الثاني في اللارنكس. هو ان شاء الله يكون شابتر بسيط كده. هو هنا المحاضره ال21 و22 مع بعض هما الشابتر الثاني. وان شاء الله تكون محاضره بسيطه. هو الدكتور قال تاكيدات كتير قوي يعني في المحاضره، وهي ان شاء الله اسئلتها تيجي سهله. اول حاجه هنعرف عنوان المحاضره اللي هو سترايدور. احنا تقريبا ما سمعناش الاسم ده قبل كده، بس هو الموضوع سهل ان شاء الله. هو السترايدور ده بيكون عرض مش مرض، يعني هو not diagnostic but a symptom. تمام، هو symptom زي مثلا الفيفر او حد جاي بنزيف مثلا او كده، فده بيكون عرض مش مرض نفسه، بيكون في حاجة هي اللي سببت كده. تمام. هنا اهو. طب ايه هو السترايدور ده شخص مثلا حصل له obstruction بس مش complete، بيكون partially obstructed في الاير واي بتاعه، اللي هو الاير واي حصل فيها حاجة هنا قفلته، سواء بقى تروما، مرض، اي حاجة قفلته. فهي دي اللي سببت كده. هو ده بيكون ساوند، يعني بيكون هاي بيتش ساوند، وهو اللي بيبقى ايه ناتج عن حدوث ايه اوبستراكشن في الاير واي فلو. بيكون الصوت بالظبط زي ده. هشغل لكم صوت كده زي ما احنا شايفين هنا. هو ايه هارش، اللي هو الصوت ده بيكون ايه مزعج كده، اللي هو مش اي حد ايه يقدر ايه يستصيغه كده او يتحمله. ما علينا. هو بيكون هارش وهاي بيتش ميكوزال ساوند، بيكون حصل فيه تربنة او مشاكل يعني او خلل في الاير واي فلو بتاع الابر اير واي. تمام. او هنا قلنا نوت دايجنوستيك بات سيبتوم. تمام. وهنا بيكون بقى هنا في هو منه 3 انواع: انسبيراتوري، اكسبيراتوري، وبايفيزيك. تمام. اول حاجه نعرف الانسبيراتوري ده بيكون عند هنا دي الابيجلوتس اهي، وهنا التراقيه، وتحت منها كده معرفش في عامل كده ليه. هنا اهو. ده الابيجلوتس هنا كده مثلا، وهنا التراقيه، وتحت منها كده البرونكاي. تمام. عندنا الابيجلوتس، منطقة الجلوتس ريجون هنا مثلا، ده هنا الإبيجلوتس اهو. بعدها دي اسمها الجلوتس ريجون. عندنا ناخد بقى الجلوتس ريجون و... والسوبرا جلوتيك، اللي هو الحتة دي كده مثلا، اللي هو معرفش اللي احنا عملناه ده، بس ما علينا. يبقى عندنا أول حاجة منطقة الجلوتس والسوبرا جلوتس، دول هيكونوا انسبيراتوري. ليه؟ الهواء داخل كده، فهم أقرب للهواء، فهم دول ايه هيسببوا لنا مشاكل في الانسبيريشن. طب الجزء الاكسبيراتوري ده بقى بيبقى تحت في البرونكاي والديستال بارت بتاع التراكية. تمام. يبقى دي التراكية هي مكملة للبرونكاي كده في الرئة، فهو هنا فدي في الرئة اهي، دي البرونكاي، فهو واخد جزء الاكسبيريشن. الاكسبيريشن بيحصل من الرئة ويطلع لفوق، فيحصل خلل في الاكسبيريشن. في حاجات بتبقى باي فيزيك. في الباي فيزيك ده بقى هيكون السب جلوتيك ريجون والبروكسيمال بارت من ما بينهم. يعني احنا خدنا تحت الديستال، هنا هناخد البروكسيمال بارت من التراكية مع السب جلوتيك ريجون. تمام. بس كده احنا نعرف. هنا اهو هيشرح نقول الانسبيراتوري ده بيكون في الجلوتس والسوبرا جلوتس. هو افتكروها كده ان مثلا لو ده الجلوتس ريجون، وهنا سوبرا جلوتيك، وهنا السب جلوتيك ريجون. بعد كده هنعمل التراقية والبرونكاي. اول جزء ده اللي هو السوبرا جلوتيك والجلوتيك، دول هيكونوا انسبيراتوري، هما فوق ليهم علاقة بالتنفس وكده. طب الحتة اللي في النص دي هيكون باي فيزيك، اللي هو البروكسيمال بارت من التراقية معاهم السب جلوتيك ريجون. طب البرونكاي مع الجزء الديستال من الترقية، دول هيعملوا لنا الجزء الاكسبيراتوري. ليه؟ هما التنفس طالع كده، فده اكسبيراتوري. بس كده. فهنا بقى بيقولنا في حالة الانسبيراتوري ده الصوت بيكون لو بيتشد، وبيكون مكتوم. الصوت بيكون مكتوم كده، تمام. يعني عكس اللي هو بيكون في في الاكسبيراتوري او كده. يبقى الانسبيراتوري الحالة دي بيكون الصوت مكتوم او كده. بس يعني بيكون لو بيتشد، وبيكون نيزو اور نيزل او نيزو فارنجال اوبستراكشن. بيكون الانسداد يعني فوق، بيكون فوق في جزء الانسبيراتوري. بس عندنا بقى تو ستيجز. اول ستيج ستيج اوف ريسبيراتوري اوبستراكشن، ده لسه ايه حصل اوبستراكشن في الاير واي بتاعه. اول حاجه هيجي ديزني، مش قادر ياخد نفسه وكده، والدنيا بايظه معاه. الفيس بقى اللي عرضها هتكون على الفيس بتاعته، يكون وشه فتحة بقه، يعني فاتح بقه على طول. ليه؟ هو عاوز ياخد اكبر قدر من الهواء، فهو فاتح بقه مع مناخيره. ليه؟ هو في اوبستراكشن، فهو قافل جزء كبير من البرونكاي مثلا، فهو عاوز ايه يتنفس، او الترقية. نيجي بقى عن الشيست. هنتكلم الاول عن الشيست. احنا دلوقتي الشخص ده
جه يتنفس، تمام، فهو في حاجه مقفوله، ده مثلا الاير واي اهو، في حاجه هنا قافله، فهو جاي يتنفس كده، فهنا بقى هنا بوزيتيف وجوه نيجاتيف بريشر. ليه؟ هنا في هواء عمال يجي بس مش راضي يعدي، وهنا في هواء خلاص بقى فمفيش هواء، فبقى هنا الضغط نيجاتيف وهنا بوزيتيف. فهيحصل هنا الضغط نيجاتيف جوه اهو كده، الضغط جوه نيجاتيف وبره بوزيتيف، فيحصل له ريتراكشن اللي هو هيتشفط كده. عارفين انتوا لما يبقى في كيس بلاستيك وتشفطه بيحصل له ريتراكشن؟ هو ده بالظبط اللي بيحصل في الجسم. هيحصل ريتراكشن في السوبراسترنال نوتش والانتراكوستال سبيسز، اللي هو الفراغات يعني في الجسم، اللي هو زي هنا ده السوبراسترنال نوتش كده، دي هيحصل لها ريتراكشن زي هنا، تمام. ده اول حاجه. وهيحصل برضو للانتراكوستال سبيس، الانتراكوستال سبيسز برضو هيحصل لها ريتراكشن، او بيكون بسبب زياده الضغط النيجاتيف جوه الجسم، الانتراسوراسيك بريشر هيقل اثناء الانسبيريشن، تمام. طب اثناء بقى الاكسبيريشن، هو ده برضو نفس البتاع اهي، وحصل هنا وستراكشن، هو عاوز يطلع النفس كده، عمال عاوز يطلع، فما فيش حاجه بتطلع، فالضغط هنا بقى بوزيتيف وهنا نيجاتيف، تمام. فهيحصل زي نظام عكس الموضوع، اللي هو انت هنا حصل ريتراكشن، هنا هيتنفخ، هيبقى يحصل كونجستد نيك فين، ان الفينز بتاعت النيك هيحصل لها كونجستد زي هنا في الصوره كده بالظبط، تمام. هكبر الصوره. يبقى هنا حصل ريتراكشن في حاله الانسبيريشن، اتشفط كده او اكنك بتشفط كيس، هنا اكنك بتنفخ في كيس. ليه؟ حصل بوزيتيف بريشر جوه الانتراسوراسيك ريجن. بس هو دي معظم الحاجات كده. في بقى الستيج اوف ريسبيراتوري فيلير، خلاص بقى هو حصل اوبستراكشن والدنيا باظت معاه خالص. الشخص ده هيجي اللي هو مش قادر اصلا يوزن نفسه، ومنتال كونفيوجن، هو مش واعي اصلا باللي بيحصل حواليه، خلاص الاكسجين قل من المخ وخلاص، هو في مراحله الاخيره. بعد كده هيكون عنده تاكي كارد. ليه بيحاول القلب عمال يحاول يعوض النقص في الاكسجين ده باقصى، وتاكي بني عمال يتنفس عاوز ياخد اكبر كميه هواء برضو. بعد كده بقى هيحصل فيزيكال فاتيك وساينوزس، وهيبقى في برادي كارديا، اللي هو خلاص بقى انت القلب فضل يعافر يعافر مفيش حاجه، هيروح وقع على طول، وبعد كده يحصل له شوك. يبقى تمام. يبقى اول حاجه هيجي الشخص ده عنده irritability ومنتال كونفيوجن، اللي هو مش واعي باللي حاصل له، هو بيموت حرفيا. يكون عنده تاكي كارديا كبيره عشان يحاول الاكسجين يطلعه للمخ باي طريقه، وتاكي بيني عاوز ياخد اكبر كميه من الاكسجين. وبعد كده في الاخر بقى يحصل فيزيكال فاتيك وسينوزس، اللي هو جسم كله يزرق، تمام. يبقى تاني الجزئيه دي الستيج اوف ريسبيراتوري، هيكون الفيس هيفتح بقه عشان، وبرده فتحة النوز برده هيفتحها على الاخر عشان ياخد اكبر كمية من الهواء. النك هيحصل فيها كونجيشن للفين، ده عرفنا ليه، اللي هو هيكون فيه بوزيتيف بريشر في الانتراسوراسيك اثناء الاكسبيريشن. والشيست هيكون فيه ريتراكشن في السوبراستيرنال نوتش والانتركوستال سبيسز، ده برده الريتراكشن ده هيحصل نتيجة ان في نيجاتيف بريشر اثناء الانسبيريشن. الدياجنوزس الجزئية دي الدكتور قال هي قراية فقط، بس اصلا اغلب الحاجات دي هتتشرح بعد كده. هو هيجي الشخص ده يجيب هيستوري بايه، فورين بادي اسبيريشن، هو تستنشق حاجه قفلت له الاير واي ده، او براس انجري. ده مثلا حد هو بيتولد، يعني الدكتور هو بيسحب الطفل ده وهو بيتولد، ضغط على الفينز، الفوكال كورد، الارتري او النيرف اللي بيودي للفوكال كورد، وهو بيسحبه، فعمل له فوكال كورد بالارسز، تمام. فهو ده بيبقى حاجه برضه ممكن يجي بيها هيستوري. او ستيرو انتيوبيشن، حد هو بيعمل انتيوبيشن برضو، خرم له مثلا السبجلوتيك ريجن، عمل اي حاجه، فده برضو باظ الدنيا. الايج ده برضو لارينجوماليشيا، ده هيتشرح بعد كده، ومالتيبل بابيلوما ده برضو هيتشرح بعد كده، والاتنين بيجوا في الاطفال، تمام. اللارينجوماليشيا ده اللي هو بيبقى كده مثلا السبجلوتيك ريجن بتبقى، ما علينا، هيتشرح بعد كده. هي بتبقى شكلها غريب، هي مثلا المفروض يبقى شكلها كده، لا هي شكلها بقى كده مثلا، فده هو اللي سبب الخلل، وبقت اوميجا شيب، هتشرح بعد كده يعني. عندنا بقى الديوريشن، هنا بقول لو انفلاميشن هتكون الانتشار بتاعها سريع، ولو نيوبلاستيك هيكون بطيء، يعني بديهيات خالص. هنا بقى البوزيشن، هنا بقول الرينج ماليشيا ده بنبروف البروم بوزيشن، طبعا يعني من معجزات القرآن او كده، اللي هو الشخص ده لو عاوز حالته تتحسن او جايب اختناق او كده، في حاجه قافله له الايروي، افضل حاجه اللي هو يسجد حرفيا زي هنا يسجد كده، لما يسجد الايروي ده بيتفتح. فهنا عارفين الايه دي طبعا، اللي هو لقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. فيعني سبحان الله يعني. بس كده.
في بقى عندنا الاذر سيمبتومز، دي حاجات برضو بتكون في الانفلاماتوري وهنقولها بعد كده برضو، بس معرفش هو ايه بيحب يرغي كده. هنا بيقول في الاكيوت لارنجيتس والابيجلوتاس، ماشي دي هنعرفها برضو. هنا مثلا بص هوريك الصورة هنا، فين؟ هنا ماشي اي صورة منهم. ماشي هنا مثلا ده الابيض ده الفوكال كورد، تمام، وده كده فوكال فولدز كده ملناش دعوة بيها، وتحت سب جلوتيك ريجن، واللي فوق كده سوبرا جلوتيك ريجن، وده الجلوتس، تمام. يبقى كده احنا اتفقنا على كده. فهو لو في مشكلة في السب جلوتيك ريجن او ما تحت كده، يعني لو افترضنا مثلا معرفش عمال يعمل حاجات غريبة كده، يبقى مثلا ده لو مثلا افترضنا هي جلوتس كده، طب في السب جلوتس ريجن والتراكية لو حصل فيه اي مشكلة انفلاماتوري او اي مرض مش تروما، تمام، خدوا بالكم بس تبقى مرض مش تروما، هيحصل مشاكل في الصوت، هتكون هورنيسز اللي هو هورسينيسز اي حاجه، ما علينا. هو الصوت ده هيكون في بحه في الصوت وكده، تمام. فبس يعني ليه هو في صوت بس الصوت فيه بحه كده وقليل، ليه هيكون وصل للفوكال كورد اثر عليه، ليه الانفكشن او مثلا المرض ده انتشر كده فاثر على الفوكال كوردز، تمام. طب لو المرض ده فوق سوبرا جلوتيك ريجون، هنا ده الجلوتس اهو، والجلوتس مع الفوكال كورد زي ما احنا شايفين هنا في الصورة. طب فكان بقى سوبرا جلوتيك ريجون ده المرض ده هيقفل كده، هيقفل هنا كده، بس مش هيأثر تحت، فالصوت هيطلع مكتوم، اللي هو طلع الصوت سليم بس في حاجة قفلته هنا، فالصوت طلع مكتوم. بقى ده اسمه بوتيتو ساوند، ده اللي هو اكن عارفين لما تاكلوا حاجة سخنة كده هتتشرح ده كله بعد كده، بس معرفش هو حب يجيبها في الأول. بس فده ايه نبذة سريعة كده، اللي هو لو تحت ومش تروما، حاجة مثلا انفلاماتوري او تيومر او كده، تطلع تنتشر لفوق فهتصيب الفوكال كوردس، تمام، فتعمل مشاكل في الصوت. انما لو حاجات في الجلوتس نفسها، اللي هو هنا ده فوق الفوكال كورد اهو، في الجلوتس اهو فوق الفوكال كوردس او السوبرا جلوتيك، ده هتعمل اوبستراكشن بس مش هتأثر على الصوت، تمام. هو لسه بيسجل ولا ايه؟ تمام بيسجل. بس قلنا الحتة دي هنحتاجها بعدين، بس هو حب يقولها في الأول كده، معرفش رخامة وخلاص. آه يبقى هنا اهو، لسه بيسجل. في الاكيوت لارنجيتس، تمام. اللارنجيتس ده اللارنكس تحت، تمام. آه الاكيوت لارنجيتس بيكون فيه هورنيسيس، ليه اللارنجيتس ده سببت اللي هو مشاكل في الفوكال كورد فسببت هورنيسيس. طب في الاكيوت ابيجلوتايتس، ابيجلوتايتس ده فوق الفوكال كورد، تمام، فحصل اكيوت ابيجلوتايتس ده فوق الفوكال كورد، فعملت اوبستراكشن، فالاوبستراكشن ده كتم الصوت فطلع مالفايد فويس. طب مالتيبل باميلوما ده برضو بيكون في التراكية والبرونكاي كده وبيطلع لفوق فبيأثر على الفوكال كورتز فبيكون فيه هورنيز. انما لو تروما مش هتعمل هورنيسيس، ليه؟ التروما هي في التراكية بس مثلا، ف او اللارنكس، فمش هتعمل حاجة يعني، مش هتأثر على الفوكال كورد. او لو هي بقى التروما في الفوكال كورد نفسها ده هتأثر فيه. والجزئية دي اصلا الدكتور قال كلها قراية، يعني ما نشغلش بالنا منها اصلا لانها بعد كده تتشرح اصلا. نيجي بقى هنا الاكزامينيشن، تمام. نيجي بقى الاكزامينيشن، هنا بقى حاجات هنشوف على المريض ده عشان ايه نقول اللي هو عنده الاسترايدور ده او هو ظاهر عليه اعراض الاسترايدور. اول حاجه سيفيرتي اوف سترايدور، تمام. هو هنيجي الشخص ده هنيجي هنلاقي فتحه المناخير بتاعته واسعه، وفارد زي الولد ده هنا، هو فارد رقبته على الاخر، النيك بتاعته هايبر اكستنسيف، ليه؟ عاوز يدخل اكبر كميه هواء ففاردها على الاخر عشان ايه؟ تكون الاير واي مفتوح يعني عشان يدخل هواء وكده. او والاكسسوري نيك شيست ماسل بتكون ايه؟ انكريز ده ريسبيراتوري فورت، تدل يعني اللي هو الشخص ده بيهدف اللي هو يزود الريسبيراتوري ايفورت، يعني اللي هو يزود الريسبيريشن وكده. بيكون طبعا عنده irritability ومنتال كونفيوجن وتاكيكارديا او تاكيبينيا والحاجات اللي احنا قلناها، وبعد كده بيحصل له فيزيكال فاتيك وساينوزس او ليفل اوف كونشوسنس، اللي هو ساعات بقى بيفقد الوعي او كده، وساعات بيكون في فيفر لو في انفكشن او توكسيميا لو الانفكشن انتشرت للدم او كده.
نيجي بقى عن البوزيشن، حاجات هو في وضعية الشخص ده، هو اللي هو برضو قلناها فوق برضو ان النيك بتاعته بتكون هايبر اكستنسيف، زي الشخص ده كده فارد رقبته على الاخر. فده بيكون ايه، نعرف اللي هو ممكن يبقى عنده سترايدور. طب هنا البوزيشن السترايدور، حاجات بقى اللي هو حصل مشكلة في أي مكان في الأماكن في الإير واي فلو ده، في الإير واي، فحصل مشكلة في مكان ما يعني، فهي اللي سببت السترايدور ده. عندنا أول حاجة الأكتر واحدة يعني الموست فريكوانسي أو الموست كومن، دي مهمة برضو هنقولها بعدين، الرينجو ماليشيا ده هي أهم واحدة وهنشرحها ايه بعدين. في بقى المايكرو جانسيا ده اللي هو الفك بتاعه صغير، فزي الصورة هنا كده الفك بتاعه صغير، فده برضو بتعمل سترايدور. مايكرو جلوسايا ده برضو اللسان بتاعه كبير فقفل الاير واي فلو، فبرضو هيجي بايه سترايدور. فاسكولار كومبريشن اللي هو زي ما عرفنا اللي هو حوار ان الفين ده بيحصل له كونجيشن او كده، فهو ده برضو ايه، او لا، او هنا برضو فاسكولار كومبريشن اللي هو في برضو فين او اي حاجه حصل لها كونجيشن فضغطت على الاير واي فقفلته، فده برضو هي ممكن ايه يبقى علامه او كده. الاوسكالتيشن هنا كل بس عاوزين نعرف، احنا هنا برضو الحوار ده كله بيتحسن في البرون بوزيشن، تمام، اللي هو وضع السجود ده. طب الاوكسالتيشن ده اهم حاجه بس نعرفه، لو احنا نعمل اوكسالتيشن نعرف المكان اللي فيه القفل والكلام ده كله ايه ملوش اي لازمه. الاوروفارينجال اكزامينيشن ده بندخل نزل كساره، فاكرين البتاع اللي هي كان بيبقى لها بوزين وبيدخلوا لما يبانوا بقى من البق وكده، فهو هنا بنعملها بس بهدف تاني. هنا بنعملها عشان نتاكد الاوروفارينجال ده بصوي ده مفيش اوبستراكشن، لو نزلت وشفناها يبقى هو كده ايه سليم، مفيش اي اتريزيا، مفيش اي كورنيال اتريزيا، يبقى هنا نسبة إن لو لقيناها شفناها يبقى مفيش كورنيال اتريزيا. عندنا حاجة اسمها بيري روبن سيكونس، او هي دي سندروم اصلا، ماشي. ده بتحصل فيها مشاكل في الاير واي باسوي. بص هنا الشخص ده هو ده السندروم، بيكون فيها كذا عرض، ان الماندبل بتاعه صغيرة، وهنا في اتريزيا، شايفين الاتريزيا اهي، معرفش باينة ولا إيه، في اتريزيا اهي. بس هي دي يعني ايه، بيكون لو شخص يعني اللي لقيناه اتولد بالسندروم دي هنحط له حاجة تعوض مكان الاير باسوي ده اللي مقفول ده، ولحد ما ايه نقرر بقى نعمل له انهي عمليه. ليه؟ هي بيكون لها كذا عرض، ممكن نعمله عمليه في المندبل، عمليه توسع الاتريزيا دي، فهو بس نديله اول حاجه بليسمنت، حاجه كده ايه محل الايروي باسوي بتاعه، لحد ايه ما نقرر هنعمل له ايه. وهنا الويز مينتينز هاي ان الشخص يعني اللي جاي بهورنيسيس ده ممكن يعني ايه نحط في اعتبارنا دايما اللي هو بلع حاجه، تمام، اللي هو خد حاجه كده بالغلط فعملت له نيجي عند اخر حاجه معانا في الاكزامينيشن، النيك اكزامينيشن، في حاجه اسمها لوديز انجينا، اللي هو ده حصل تجمع في الباص في السبمنديبولار ريجون، تمام اهو، حصل سويلنج في السبمنديبولار وفي ايديما وماوس. لو شخص جالك بالشكل ده يبقى ايه هو هيكون عنده سترايدر بس. نيجي بقى عند اسباب الاسترايدور ده، تمام. عندنا اول حاجه اسباب في اللارنكس، تمام، الحنجره او كده. عندنا هي اللارنكس دي بتكون هي السبب الرئيسي ليه، حنجره مسؤوله عن الصوت، فهي اللي هتكون مسببه عن الاسترايدور، هي اكتر حاجه يعني بتسبب كده. عندنا اول حاجه اللارنجوماليشيا، ده برضو يعني هو اللارنكس ده اكتر حاجه، واكتر حاجه بتيجي في اللارنكس اللارنجوماليشيا، هي ايه اكتر حاجه بتسبب سترايدور، تمام، كونجينيتال كرونيك سترايدور. نيجي عند الحاجات الكونجينيتال، لارنجوماليشيا قلناها وهنشرحها بعد كده، لارنجال ويب اوف لارج، تمام، اف لارج، وسب جلوتيك ستينوزس، ده برضو كله هنقوله بعد كده. بعد اللارنجال ويب هو بس هنا بتبقى هنا الفوكال كوردس وطالع منها حاجات كده وبتاع كده، هو بس دي كبرت كده حاجة كونجينيتال فقفلت الاير واي ده، بس هو ده اللي قصده بيها. عندنا بقى الحاجات الاكيوت والانفلاماتوري، دي برضه هتتشرح بعد كده اكيوت لارنجايتس ولارنجو كله هيتشرح بعد كده يعني ما تقلقوش. حاجات تروماتيك اكسيدنتال برضو او لاتروجينيك زي برضو ايه كله هيتشرح والله يعني ايه مش عارف بيحبوا يزودوا كلام وخلاص. نيوبلاستيك برضو هيتشرح بعد كده. حاجات بقى حصل شلل، تمام، دي بس مهمة عشان كلمة ابداكتور دي مهمة. عندنا احنا عارفين والشخص ده بيتكلم الفوكال كورد بيبقى شكله كده، تمام، احنا الابيض ده هو الفوكال كورد، ماشي، الخطين البيض دول هم دول الفوكال كورد، تمام. فالشخص ده لما بيتكلم الاتنين فوكال كورد دول بيضموا على بعض، فهم بقى لو ضموا على بعض دايما فده هتبقى ايه ابداكتور، دايما حصل باراليسيس، فاهو
يبقى حصل فيهم بلارسز او كده. ففي الحاله الطبيعيه اصلا هما بيبقوا مفتوحين كده، العضله حصل لها ريتراكشن او كده يعني. بص، الدكتور الحركه الطبيعيه بتاعت العضله، اللي هو الانسان في طبيعته مش بيتكلم، هو قاعد ساكت بس. الكلام ده اللي هو حاجه استثنائيه، فلما بيحصل حاجه استثنائيه بيحصل لها ايه كده، بدل ما هي مشدوده كده، لا العضله بترتخي فبتنزل لتحت كده، فهي بقى تفضل مرتخيه على طول. فالانسان ده ايه، هيبقى حصل له باراليسيس في الابدكتور، ابدكتور باراليسيس مش ادكتور، ابدكتور اللي هو العضله هتفضل ايه كده. هو الطبيعي اللي هي تبقى كده، السهم بص على السهم، السهم طالع كده، لا هي بقى تحصل لها باراليسيس هيبقى ابدكتور باراليسيس. بس ما عندناش اكتر من كده، هو عندنا الاسم بس انا شرحت ايه عشان ليه كلمه ابدكتور. وهنا بقول الحاجات اللي تحتها خط دي بتبقى في الاطفال، هو اصلا اغلب الحاجات دي بتبقى في الاطفال اصلا. في بقى حاجات ميسيلينيوس زي اللارينجيوسيل ولارينجيوماس ده ما علينا. بس هنا حاجات بقى اوتسايد اللارنكس، ريترو فارنجيال ابسس، لو في ابسس في الفارنكس او كده هيضغط برضو هيعمل او لودنج انجينا دي قلناها فوق. وتيومر في التراكية بقى ولا الهايبوفارنكس او الاسوفيك، اي حاجه، اي تيومر في المنطقه دي هيضغط برضو على اللارنكس فهيسبب ايه، استرايدور. طب الانلارجمنت في ميديا ساينال ليمف نود، برضو لو حصل انلارجمنت في الليمف نود فتضغط على التراكية فبس يعني. هو الكلام كله هايف هنا. هو هنا بقول التريتمنت هنعالج السبب، وفي حاجات الانفلاميشن ده برضو هنقولها برضو في حاجات الانفلاميشن، بس هو بيحب يرغي. هنا هيقعدوا في المستشفى ليه حاجة فيتال مش بيتنفس أصلا، فاهم؟ فيت ونحطه تحت الملاحظة، مش مجرد اللي هو تحت الملاحظة كده خلاص، لا ده تحت الملاحظة نعمل حسابنا اللي احنا ممكن نعمله انتيوبيشن في أي لحظة. ايه ممكن مرة واحدة تلاقيه حصل له بقى اللي هو الحاجات الليت اللي هو هيحصل له سيانوزس وفيزيكال فاتيك، فلا انت لازم تعمله ايه دلوقتي، تيوبيشن، وتديله اكسجين انهاليشن او ماسك كده. هو كل الحاجات دي اصلا هتبقى ستاندرد. وسترويد ريديوس اديما، الدكتور اصلا يعني هو بيشرح قال انت مش تقول لي احنا بنعمل كده ليه، يعني ما تقوليش احنا بندي سترويد عشان احنا هيقلل الاديمه، قال انت في كلينيكال دلوقتي، فاللي هو انت بس تعرف ان انت الشخص ده هتديله سترويد، مش هتبرره بقى هتديله ليه. انت بس تعرف انت دلوقتي مش في اكاديميا او كده، ففي الكلينيكال احنا نعرف بس العلاج، مجرد العلاج، ما نعرفش ليه اسبابه كده، الدكتور اللي قال كده مش انا. هنا بقى نديله ادرينالين بس بيكون انهاليشن يعني، مش ادرينالين عادي. ونديله انتي بايوتيك عشان لو في انفكشن، وانتي بايوتيك او امبول فلويد اللي هو نديله ميه كتير وكده عشان نعوض السائل وكده. او الغرفه يكون فيها ستيم او حاجات ليكوفاي سكريشن، اللي هو يعني ايه حاجات اللي هو لو في مثلا سكريشن او كده قافله البتاع فده ايه فكها. هنا بقى التريت ده كله هيتذكر في كله اسطمبة واحدة يعني، مش هيتغير في حاجة. حاجات بقى الكونجينيتال، هنا بقى وصلنا ايه اخيرا الكونجينيتال لارنجيوماليشيا، دي اشهر موست كومن كونجينيتال انومالي في اللارنكس. اول حاجه اللي احنا نعرفها اللي هي بتكون اوميجا شيب، اللي هو بصوا بيكون شكلها كده كده. احنا قلنا ايه الطبيعي اللي هو بيبقى الاتنين على بعض كده زي شكل الشفه كده، عاملين زي الشفه كده، تمام. اهو هنا حتى بصوا الشفه، بس هنا بقى دي الشفه اللي تحت، هي الشفه اللي فوق بص حصل لها ايه كده، بقت اوميجا شيب. نقرا هيكون في اناتوميكال ديفكت. الاناتوميكال ديفكت ده اللي الابيجلوتس فولدد باكورد اون اتسيلف، اللي هو لفت على نفسها، هي كانت كده بقت كده. رسم بشع طبعا، بس ايه ما علينا، هو ايه اوميجا شيب يا جماعه. اهم حاجه نعرف الاوميجا شيب دي مهمه، الدكتور اكد عليها. وهنا برضو بيكون نارو، اللي هو بيحصل لها بقى ناروينج، هي كانت كده شايفين كان ده كله مفتوح، لا حصل لها ناروينج بقى دي بس كده المفتوح. حصل structure defect برضو اللي هو نفس الكلام، softening of the laryngeal، الكارتريج نفسه بقى حصل له softening وهيحصل له كولابس على نفسه كده، ان هو فاهمين. during inspiration لما الشخص ده بيجي يتنفس، بصوا هي الصورة دي هي اللي هو ده during expiration، هو حصل فيه folding برضو بس قليل، انما during الانسبيريشن لما يجي بقى يتنفس يروح عامل كده ويسقف حرفيا، الاتنين كارتريج على بعض يعملوا كده اللي هو بيسقفوا، يلمسوا بعض ويسقفوا كده. بس هنا بقى السيمتوم هيكون انسبيراتوري ستراديول ليه، ده حاجه في الابيجلوتس. فالابيجلوتس كنا قلناها فوق اللي هو ايه، ده حاجات بتكون انسبيراتوري، وقلنا ان هنا ده حاجه كونجينيتال ما اثرتش على الفوكال كورد. بصوا هنا، بصوا معايا كده يا جماعه الحته ايه، بصوا ده الابيجلوتس تمام، هو اللي حصل فيه الديفكت. بصوا شايفين الاثنين دول كده، دول الفوكال كوردس سليمين او سلام ما حصلش فيهم حاجه الفوكال كوردس، فهيكون ايه، نو هورنيسيس، هيكون نو هورنيسيس، دي حاجه مهمه يعني.
الساينس برضه هيكون الابيجلوتس كولابز انورد ديورج انسبيريشن، اهو اثناء الانسبيريشن بيكولابس على بعضه وايه وبيسقفوا. في الاكسبيريشن بيكون نورمال، مش بيبقوا نورمال قوي بس هنا بيقول لك بيكون نورمال، يعني بيبقوا مفتوحين فتحه صغيره كده. التريتمنت هنا بقول لك تسيب الحاله، هو ايه بيعالج نفسه بعد شويه كده عند عمر سنتين بيبقى كويس لوحده. تمام كده خلصنا من اللارنجو ماليشيا، واتوقع يعني قلنا فيها حاجات يعني خدت اكتر من حقها يعني. الكونجينيتال سابجلوتيك ستينوزس، ماشي ده حاجات هيحصل. بص هنا ده الابيجلوتس اهو مثلا، هنا بقى السابجلوتس ماشي. بصوا هو المفروض دي كده تبقى واسعه، لا حصل لها حصل هنا ميكوزا زادت كده فحصل اتريزيا بقى حته صغيره بس اللي ماسكه. بصوا هنا برضه حصل اتريزيا كده فايه، او ستينوزس دي بقى ايه اللي سبب الضيق يعني، مش اتريزيا، اتريزيا دي اتقفلت خالص، انما هنا ايه ستينوزس في خرم صغير لسه مفتوح. السيبتومز بيكون باي فيزيك، احنا قلنا فوق لو تفتكروا ان السب جلوتيك ده بيكون باي فيزيك ونو هرنيسز. ليه؟ الفوكال كورد اهي سليمه اهي ما جرالهاش اي حاجه، مفيش اجمل من كده. هنا برضو لا مش باين هنا، انما هنا الفوكال كورد السليمه فبيبقى ايه نو هرنيسز. في حالات بقى بتبقى متطوره من المرض ده اللي يحصل فيه مشاكل في الفوكال كوردز فهيبقى فيه هرنيسز زي هنا. شايفين هنا الفوكال كوردز مش باينه او حصل فيها اي لخبطه، وهنا الستينوزيس اهو شايفين ده كله كده، ده كله ستينوزس وساب خرم صغير والفوكال كوردز هنا اتأثرت فيبقى فيه هورنيسيس. تمام يبقى ممكن كده وكده، انما في الاساس لو جه سألك هتقول له نو هورنيسيس. التريتمنت هنعمل له تراكيوسكومي ده او ان السيري اللي هو هندخل حاجه بقى ونشيل البتاع ده، او سيرجيكال وايدنج برضه هيبقى جراحه بس عن طريق مايكروسكوبيك. ده لو الحاجه ايه يوست ميكوزا بس في ميكوزا كده وعامله. نعمل لو الحاله اتطورت بقى هنعمل نفتح بقى التراكيه خالص، وفي حالة ايه اللي هو لو في هورنيسيس بقى والفوكال كوردس اتأثرت والكلام ده، بس ما لهوش اي لازمه الكلام ده. هو بس نعرف اللي هو باي فيزيك ونو هورنيسيس، ده بيكون في السب جلوتيك ريجن بس. هنا بقى التروماتيك. تمام اول حاجه في التروماتيك اللي هي اشهر حاجه اصلا الفورين بادي، الشخص ده بلع حاجه او كده. هي مش، هو بص انا بقول رير بات فيتال، هي مش رير عشان مش بتحصل، هي بتحصل بس يعني احنا عارفين اللي هو بص كده ده بيكون الاسوفاجاس وهنا الاير واي، فاللي هو بيكون الابيجلوتس بيقفل هنا، فهو اي حاجه بتنزل هنا تعمل اوبستراكشن في الاسوفاجاس اكتر. انما لو حصل بقى خلل هنا في الابيجلوتس او كده فالحاجه دي هتنزل في الترقيه، فهو هنا بقى بتبقى نادره بس فيتر يعني. ما علينا. في حاجات بقى بتكون شارب او لارج، لو زي ازاز مثلا، او لارج زي الفود. ما علينا كلام كله عبيط. sudden severe respiratory obstruction طبعا يعني انت بتبقى زي ما قلنا هنا الاسوفاجاس وهنا الترقية كده، فالمفروض الاكل ينزل هنا فنزل هنا قفل فخلاص انت مش بتتنفس هتموت. clinical picture history of foreign body inhalation. الشخص ده يجي يقول لك فيها حاجة دخلت او كده، او دي بقى حاجة مهمة في الكلينيكال بيكتشر. sudden violent attack of coughing. عارفين انتوا لما حد يشرق، اللي هو معرفش انتوا عارفينها اكيد عارفينها يعني، لما حد يشرق او كده بيقعد يكح يكح يكح، هو ده بالظبط اللي هو بيجيله sudden violent attack of coughing. attack of coughing وبيجي بعديها اسفاكسيا وسينوز، اللي هو مش خلاص اللي هو فاهم وشه بقى بيزرق وبيقولوا ده هيموت وبتاع ويقعدوا يخبطوا على ظهره، هو ده. ولما حد يشرب يبقى في اكل دخل فيه الترقية او الاير واي بشكل عام يعني. عندنا بقى الفيرست ايد، اول حاجه نعملها ايه في الاطفال. عارفين بصوا اهو الصوره دي، هتروح حط الطفل كده عامل ركبتك وماسكه حط دراعك كده على بطنه وتقعد تخبط، هو نفس الصوره دي بالظبط كده. ده في الاطفال. هنا اهو بقول بوت ذا انفانت ان ذا ني او في البروم بوزيشن طبعا، وذ هيد بيلو ذا ليفل اوف هيز شيست ومعرفش ايه، وتقعد سلاب بقى تخبط لحد ايه ما الحاجه دي تنزل. في التشيلدرن بقى والادلت الناس الاكبر شويه، بلو باك زي هنا هتخليه يتني ظهره وتعمل نفس اللي انت بتعمله مع الطفل بس ايه هو تاني ظهره مش هتقدر تشيله طبعا. في حاجه هنا بقى اسمها هيلميك مينوفير، ده تحسه اسم الماني كده، ما علينا، ده اسم عالي يعني هو اللي اكتشف الطريقه دي. هنا بتروح حاطط ايدك تحت زيفو ستيرنم كده بالشكل ده كده وتحضنه وتروح ضاغط فبس يعني فتضغط على السب ديافراجماتيك ابورد ده فبيطلع الحاجة لفوق بس. اعملوا دي يا جماعة، دي حلوة مش بتزعل يعني.
السيرجيكال تريتمنت ده بقى لو ما عرفناش نطلعها، اول حاجه نعملها اصلا اللي احنا ايه، نديله حاجه يتنفس، نعمله حاجه عشان يتنفس، اللي هو ترانس لارنجال نيدل، اللي هو زي دي كده، حقنه كده بتتخرم، بس دي بتبقى حاجه مؤقته، فبتبقى حاجه ايه صغيره كده، بندخل حقنه بس يتنفس منها من هنا. الموضوع صعب طبعا، بس هي ده حاجه ايه بعد كده بقى ممكن نبقى ندخله العمليات بقى ونشوف هنعمل معاه ايه. هنا هو دايركت لارنجوسكوبي، ده بنطلع الفورين بادي بيه، او لارنجو فيشر ده بقى نفتح بقى حرفيا يعني. هنا ممكن نطلعها بالميكروسكوب، او اللارنجوسكوبي ده الاشهر طبعا، او لو الحاجه بقى امباكتد، لو كانت امباكتد بقى خلاص اتحشرت مش عارفين نطلعها خالص، بنفتح بقى خالص لارنجيو فيشر، بنفتح فتحه او نطلعها. انما اهم حاجه لازم نعملها قبل ده كله اللي هو ترانس لارنجال نيدل عشان يتنفس، اصلا هيموت. الكومبريشن تروما ده حد خد اصابه في الطرقيه، اللي هو بوكس، سواء بوكس او هو راكب العربيه فزي كده ماشي، كار اكسيدنت. السيبتوم هي هيستوري اوف تروما وهورنيسيس في الفويس، صوته رايح طبعا، الفوكال كورد وكله اتدمر ديو تو انجري او باراليسيس في الفوكال كوردس ماشي. والسترايدور طبعا طالما في فوكال كورد الكلام ده كله، هيجي بقى اديما وهيماتوما واندي كارتريج، هو استيرود هو الحاجات دي اديما او هيماتوما او كارتريج فراكتشر، ده هيعمل اوبستراكشن فهيدينا ايه سترايدور. هوموبتيسيس ده اللي هو هيكح دم ماشي، او والله فاكر هيكح دم، هيكح دم. والبين ان ذا نيك، طبعا واحد واخد خبطة وبتاع. بس هنا ممكن بقى يرخم ويسأل، هنا هيكون في auricular branch of vagus nerve هو اللي بيتأثر في الحتة دي، الاوريكولار branch of vagus nerve، فهو ده اللي بيسبب الألم، بس يعني ممكن يرخم ويسأل فيها يعني. الساينز بقى اللي هو نعمله انسبكشن سكين، هتلاقي السكين اهو في بقعة وأزرق ومزرق وحالته حالة، واكسترنال سويلنج هيكون في إديمة وهيماتوما معرفش ايه، او فلاتنج اوف ذا ثايرويد انجل، هو الوقت تفاحة ادم دي يا جماعة، هو حصل لها فلات، هي حاجة مثلث كده اتخبط حصل له تروما، هيتكسر هيبقى فلات. بالبيشن هيبقى فيه تندرنس، وكريبتس اللي هو الكريبتس اللي هو بيطرقع، ما هو كارتلج اتكسر فزي اللي كانت في النوز كده، هتلاقيه بيطرقع كده، اللي هو زي اللي بتاع البابلز اللي بتبقى جايه مع الاجهزه الجديده دي. لارنجيوسكوبيك اكزامينيشن هيكون في ايديما هايبريميا وهيماتوميا لارسيليشن، طبعا اكسيدنت يعني. بس نيجي بقى عند الانفلاماتوري كونديشن، يبقى هنا تاني في الحاجات ايه الانفلاماتوري. عندنا اول حاجه الاكيوت لارنجيتس ان تشيلدرن، ناخد بالنا من التشيلدرن. اول حاجه بس نعرفها ان هي هنا اللارنكس بتكون زي النوز والفارنكس، اللي هو بيبقى اول حاجه فيرال انفكشن، فيروس عبيط كده جه صاب الاير واي، فبعديه جه بعديه ايه اسمه ايه بكتيريا، تمام. يبقى هو كان فيروس وبعد كده جه بعديه بكتيريا، نعرف ان احنا ان اغلب الحاجات بتبقى كده. يبقى الكوز اوف اورجانيزم هيكون similar to laryngeal in adult acute laryngitis in adult، وبيكون starts as acute ايه، بيبدأ زي الراينو فارنجيتس، اللي هو بيكون فيه فيرال بعد كده إيه، بيتحول يعني ده بكتيريال يعني وكده. الجنرال سيمبتومز اللي هو ايه فاهم، اللي هو فيفر وهيديك انالوجيا وماليز. هنا بقى اللارنجال ساينس دي بقى سيمبتومز، دي حاجات مهمة بقى، يكون رابيدلي وبروجريسيف اند فيتال وبايفيزيك استراديول، تمام. هو اي حاجة بس نعرفها ان اي حاجة تبقى في اللارنكس لوحدها هتبقى ايه بايفيزيك. ليه بقى هنا بيقول السؤال ده ريتن، الدكتور قال ايه اكد عليه، قال ايه ممكن يجي ريتن، بيجي ريتن ساعات، اللي هو ليه السيمبتومز بتاعت اللارنكس في الاكيوت لارنجايتس بتكون ايه فيتال وبايفيزيك ستراديول، تمام. اللي هو عندنا اليومن، معلش بقى الواحد عمال يقفل ايه، الواحد عنده برد والدنيا بايظه، ما علينا. هنا بقى بيكون ليه بقى بيكون فيتال وبايفيزيك ستراديول، هنا بقول احنا بنتكلم في التشيلدرن، فهنا اللارنجال اليومن بتكون سمولر فبيحصل لها obstruction easily، وبتكون السميكوزا لوزال فبيحصل لها اديمه بسهوله لوزر. واللارنجال كارتريج بتكون سوفتر، الكارتريج نفسه بيكون طري فبيحصل له كولابس بسهوله، اللي هو بينهار كده ويسقف. واللارنجال ريفلكس بيكون اماتيور، ده طفل فالريفلكس بتاعته بشكل عام بتكون لسه مش كملت، فاللي هو تبع السي ان اس وكده، فبيكون ايه بيعمل له اسبازم ايزلي، تشنجات وكده في اللارنكس يعني، تمام. يبقى هنا ليه الحاجه دي فيتال او كده في الاطفال او باي فيزيكس ستراديول، ده سؤال ريتن عشان اليومن صغيره والسم كوزا لوزر فبتعمل اديمه،
والكارتريج طري فبيحصل له كولابس بسهوله، والريفلكسز لسه ما اتكملتش فيحصل له تشنجات بقى، يقعد يقفل ويفتح والكلام ده. ويحصل دراي كوف. تمام. ليه احنا هنا لسه ايه في الترقيه، في اللارنكس في الحنجره يعني. ماشي، لسه ما نزلناش للترقيه. لما ننزل الترقيه بقى اللي هو بعديها البرونكاي، فده في الرئه، فالسكريشن هتبقى ايه ويت، انما هنا دراي كوف. تمام. وبيحصل هورنيسيس اوف فويس. قلنا اي انفكشن تحت الفوكال كوردز كده بتنتشر وبتصيب الفوكال كوردز، فبتعمل له ايه هورنيسيس في الفويس. الساينز جنرال اللي هو فيفر وكده. لارنجال ساينز اللي هو هايبريميا اوف اديما، احنا قلنا هو بيبقى فيها اديما وهايبريميا ومينلي ان ذا سب جلوتيك ريجون. تمام. التريتمنت نفس التريتمنت اللي قلناه، مش هنعيده تاني اتوقع يعني، اللي هو فلويد انتيك ونحطه في المستشفى نعمله ديوبيشن وما اعرفش ايه. اللوكال تريتمنت نديله اكسجين انهاليشن، ماسك فيس كده نديله اكسجين، وادرينالين برضه نفس اللي قلناه والله. اندوتراكين انتوبيشن نديله ايه نعمله انتوبيشن، نفس اللي قلناه بالنص يعني، هو بيعيد الكلام خلاص. اكيوت لارنجيو تراكيا برونكايتس. تمام. هنا اللارنكس والتراكية. تمام. هنا اللارنجيو اللي هو اللارنكس اللي هو ايه الحنجرة، والتراكية نزل التراكية، فالقف هتكون ويت. نعرف ايه الحتة دي، هو واخد اللارنكس اهي وايه حتة من التراكية. الليتولوجي بيكون مشهور طبعا في الاطفال. الكوزيتيف اورجانيزم برضو نفس اللي هو الحوار، انفكشن حصل في الراينو فارنجيتس وايه، وبعد كده فيرال انفكشن، بعد كده ايه بكتيريا انفكشن. نزلت اللارنكس، بعد كده الترقية، بعد كده ايه البرونكاي اللي هو اكيوت لارنجو برونكاتس. تمام. بس يعني هنا الجنرال سيبتومز رابيد وفيفر وهيدك ومعرفش ايه. اللارنجال سيبتومز هنا بيكون باي فيزيك برضو، احنا قلنا اي حاجة تحت هتأثر تطلع وتأثر على الفوكال كوردس، ايه ده بتكون ايه باي فيزيك. هنا بقى ويت كوف، ليه هو وصل للبرونكاي او اللارنكس هنا اللارنكس وبعد كده الترقية بعد كده البرونكاي، فالبرونكاي دي في الرئة. الرئة دي بقى اللي هي فيها الميكوزا بقى والسكريشن كلها، فايه بيكون ويت كوف with expectoration of large amount of thick تيوكاس سبيوتم. برضه نفس الحوار اللي هو هنا ده، هنا بيبقى فيه الرئة كده وهنا الرئة كده، سيبكم من الرسم يعني. فبيحصل اكسبكتيوريشن للسبيوتم اللي هنا. تمام. بيطلع كده ويبقى ايه دراي كف ويت كف. مهم حوار ويت كف والدراي كف اللي فوق دي. والهورنيسيس اوف فويس طبعا قلنا. هنا الجنرال سيمبتومز برضو هاي فيفر وبتاع، واللارنجال سيمبتوم هايبريميا وايديميا وايديما او ميكوزا سابوتيك ريجون، نفس الحوار برضو، بس هنا هنزود عليهم التراكية والبرونكاي. والميكوزا كفر ده فيري فاسكت ميوكوبيران اكسيديت اللي هو جايبهم من الرئة. بس هو دي ايه حاجة مميزة يعني عنهم يعني. التريتمنت نفس التريتمنت، يبقى هو حرفيا ما فيهاش حاجة زيادة، بس اللي احنا زودنا هنا التراكية والبرونكاي، فايه هيبقى ويت كف بس، ده اللي زودناه. وهيكون طبعا فيه فيري فاكسد فيسكيد ميوكو برونات اكسيديت دي، بس مش هيكون في حاجة اكتر من كده. ال اكيوت ابيجلوستايتس ماشي، ده بيكون اكتر برضو في الاشهر في الاطفال. اشهر ايه معلش بقى يا جماعه. الكوزيتيف اورجانيزم بيكون الانفلونزا تايب بي. تمام. دي حاجه مهمه طبعا، اللي هو ابيجلوتايتس ده انفلونزا تايب بي، دي مهمه موت يعني، خدوا بالكم منها، الدكتور قال هتيجي اصلا. الجنرال سيبتومز بيكون رابد نفس الحوار اللي هو فاهم. اللارنجال سيبتوم بيكون رابد بروجريسيف، احنا قلنا اي حاجه انفلاماتوري رابد اللي فوق، والنيوبلاستيك بتكون ايه البروجريسيف بتاعها بطيء. اند بوتنشال فيتال ونسبيرات. هنا بقى احنا كنا قلنا فوق في اول صفحه لو تفتكروا ان الحاجات اللي ابيجلوتس و سوبرا جلوتس ده بيكون حاجات انسبيراتوري، واللي تحتهم شويه باي فيزيك، واللي تحت خالص في البرونكاي ده بيكون ايه اكسبيراتوري. هنا يكون انسبيراتوري سترايدر. ليه في الابيجلوتس او بيكون في صعوبة في البلع عشان بيكون في اديمة وما اعرفش ايه، ونبل توسول بيكون في سلايفا وكده، ما علينا. هوت بوتيتو مافلد فويس برضو قلناها فوق دي، خلي بالكم ان هنا عندنا كده، هنا الابيجلوتس مثلا والفوكال كورد مع بعض ماشي، فهنا حصل الانفكشن هنا، فقفلت دي، فالصوت طلع سليم، الفوكال كوردز طلعت سليمة بس هتطلع مكتومة. بس هوت بوتيتو مافل فويس، عارفين انتوا حد ياكل حاجة سخنة و كده، هو ده بالظبط نفس ايه الهوت بوتيتو مافل دي، مهمة طبعا يعني.
حاجة متخصصة بالإبيجلوتايتس. الساين هيكون جنرال ساينس برضو نفس الحوار. لارنجيال ساين ماركت هايباريميا اند نفس الكلام حرفيا بالظبط، مش بيتغير غير الحوار اللي هو ويت كف ودراي كف ده اللي كان فوق. التريتمنت سيميلار تريتمنت. وعندنا بقى الانفستيجيشن بنعمل السي تي سكان. حاجه الدكتوره زودها ان في الاكس راي بتبقى سامب ساين، بتبقى عارفين شكل اللي هو حد بيعمل لايك، هو الشكل اللايك ده كده اللي هو معرفش ترسم ازاي كده مثلا في صباع هنا، هو شكل اللايك ده هو السامب ساين ده، هو ده بيظهر في الاكس راي. دي حاجه الدكتور قال زودوها. الجنرال تريتمنت نفس الكلام برضو، مش هنقعد نقرا في المقر يعني. هنا بقى اللارنج سكليروما يبقى ايه اشهر سبب الجرانيولوما في مصر. كنا بنقول في الشرقيه والقليوبيه دول، ما علينا. الايتولوجي موست كومنلي سكندري، بيكون سكندري للراينوسكليروما. احنا قلنا اللي هو بيحصل مشاكل في النوز وكده فبينزل هنا. كان قلنا الكوزيتيف اورجانيزم اللي هو كلابسيلا راينوسكليروما ده، فبس يعني الدكتور قال جرام نيجاتيف واكد على الحته دي يعني. الباثولوجي بيكون فيه جرانيولوما، عارفينها طبعا، جرانيوليشن تيشو طبعا، والسبجلوتيك ريجن. السيبتومز بتكون بايفيزيكلي سبجلوتيك ريجن. مين ده المين سيبتومز؟ طب لو سأل ايه المين سيبتوم هيكون بايفيزيك ستراديول. الكاف بيكون فيها اكسبكتيريشن ليه، او بيكون فيه جرينش كراستس، كون كراستس بيكون لونها اخضر. وهورنيسيس اوف فويس اثر على الفوكال كوردز. تمام. والساينس برضه هيكون في جرانيوليشن وجرينش كاستس. واهم حاجتين بس اللي تعرف اللي هما باي فيزيك ماشي عشان سب جلوتيك ريجن. وهيكون في جرانيوليشن ومتغطي الجرانيوليشن ده متغطي بجرينش كراستس. تمام. الكومبليكيشن هيعمل هيلينج بالفايبروزس. والميديكال تريتمنت هيكون زي الراينوسكليروما بروحوا قروها. السيرجيكال تريتمنت هيبقى تراكوسكومي، تراكوس تراكيوستومي ماشي. والتريتمنت ما اعرفش ايه، الواحد اللي مخرج الحروف بتاعته بايظه من البرد ده، ما علينا، هي بايظه دايما. يبقى بس كده نراجع ايه مراجعه بسيطه كده على الحاجات الانفلاماتوري. احنا عندنا اربع حاجات. اللارنجيتس تمام، ده بيكون في الاطفال، عرفنا ليه هو بايفيزيك ومميت عشان صغيره وبتاع وايه، والريفلكس اماتيور الكلام ده. يكون فيه هورنيسيس في الفويس اللي يأثر على الفوكال كوردز. بس والتريتمنت والكلام ده كله ايه متكرر. وبيكون فيها دراي كف. هنا في الاكيوت لارينجو تراكيو برونكايتس، ده بقى في اللارنكس والتراكية والبرونكس فوصل للرئة، فهيكون ايه في ويت كوف. تمام. وبيحصل اسبيكيتوريشن للسبيوتم اللي في الرئة يعني وكده. يكون اشهر في الاطفال وكده. الساينز والحاجات دي كلها ايه برضو نفس الكلام، بس هنا بيكون فيري فيسكد ميوكوبرانت اكسيوديت. وفي اكيوت بروستايتس ده بقى اهم واحد فيهم تقريبا، ده بيكون الانفلونزا بي فيروس وبيكون انسبيراتوري مش بايفيزيك ماشي. ليه قلنا ايبيجلوستايتس في منطقه الجلوتس يعني. وهود بتاعته مافلد ساوند، الصوت بيبقى مكتوم زي واحد واكل بطاطا سخنه بس. وهنا بيظهر في الاكس راي كصامب ساين. لارنجوسكليروما ده اشهر سبب للجرانيولوما في مصر، وبيكون في جرانيوليشن تيشو متغطي بكراستس خضراء. بس وبيكون باي فيزيك ده مين سيمبتومز بس حرفيا كده. نبدأ بقى في التيومرز. ماشي يا جماعة، احنا هنبدأ دلوقتي في التيومر. ماشي. هو مبدئيا كده الدكتور قال التيومر دي ما بيجيش عليها أسئلة في الامتحان كتير يعني. هو قال لو معلم، هو قال مش بيجي عليها أسئلة كتير في الامتحان، فانتوا فسروها على ايه زي ما تفسروها يعني. أول واحد جيفنايل مالتيبل بابيلوما. تمام. ده بيكون في سن من 5 ل 15 سنة، وبيكون هيومن بابيلوما فيروس. تمام. سبب الهيومن بابيلوما فيروس هو اسمه، كنا خدناه اصلا في الريبرودكتيف اللي هو بيبقى حاجات كده عارفين السقاليل الجلدية. هو سقاليل هي بتبقى ايه بالفوكال كورد والبوجلوتس وكده. السيبتوم هورنيسيس اوف ذا فويس. انت شايفين الفوكال كوردس اللي هو الابيض الاتنين دول خطين التمانية دول يعني ايه متدمرين. واستراديور طبعا. الساين دي بتبقى هي تقريبا اهم حاجه، اللي هو عشان بيجي يقول لك تيومر معرفش ايه بايلاترال مالتيبل، هو ده اهم حاجه بس نعرفها فيها، اللي هو حاجه مميزه. الورت لايك ماسز اللي هو بيكون شبه السقاليل الجلديه دي اللي هو بص كده، بس اللي هو الحاجات دي. بس يعني ده اهم حاجه نعرفها فيها. تريتمنت برضو اللي هو بعلاجها بالميكروسكوب او نفتح ونشيلها او انتي فايرال نديله انتي فايرال دراج.
تمام. وخلي بالكم ان هنا الجوفينايل ده بيكون في الاطفال، ونوت الدكتور قالها نوت بري كانسرس، اللي هو مش بيتحول لكانسر، تمام، عشان كده اصلا بنعالجه بانتي فايرال. انما لو في الادلت لا، ده بيبقى بري كانسر، بيتحول لكانسر. سكويموس سيل كارسينوما، تمام. هنا الانسيدنس ده اشهر مالجنانت تيومر في اللارynx، تمام. ده ايه اول معلومه اهي. تاني معلومه اللي هو اشهر مالجنانت تيومر في النك، بيمثل 35% من نسبه المالجنانت تيومر اللي بتحصل في النك، تمام. يبقى السكويموس سيل كارسينوما ده اشهر مالجنانت تيومر في اللارynx، تمام. وفي النك بشكل عام هو الاشهر برضه. الايج بيكون فوق ال50. الدكتور قال الرقم ده اصلا مش دقيق، انا بشوف ناس بتبقى 20 سنة و25 سنة بيجيله بالحالات دي. السكس بيكون اكتر في الميل عن الفيميل، من 10 ل1. الدكتور برضه قال النسبة دي غلط، هي ممكن تبقى 5 مثلا ل2 أو 3، حاجة زي كده، مش الفرق ده كله. السايت ماشي. هنا بقى ده الشغل بتاعنا بقى، اللي هو الجلوتيك ريجون بيكون اكتر حاجة، اللي هو بيكون 70%. وده من رحمة ربنا بينا طبعا، احنا عارفين الحاجة الكتيرة دي بتبقى حلوة. اللي هو 70% ده بيكون هو جود بروجنوزيس، وبنعرف نشخصه بسهولة. يبقى تمام، ده الجلوتيك ريجون. وتاني واحد هيكون سوبر جلوتيك ريجون، ده بيمثل 25%. وسب جلوتيك ريجون ده بيمثل 5%. ده ايه اخطر واحد فيهم. بس البيثولوجي بيكون فيه سموكينج، الكحول، جاسترونستانال ريفلكس اللي هو اتش سي ال، بيعمل اريتيشن، وما اعرفش الكلام العبيط ده كله. البري كانسر ده حاجتين مهمين اهم، دول مهمين. حاجات الليكوبليكيا ده اللي هو بطش بيضه كده، عارفينها، خدناها الليكوبليكيا في اللسان مره قبل كده. فهو برضو بتبقى هنا بطش بيضه على اللوكال على الفوكال كورد، فايه زي الصوره هنا. او ادلت سولاتري بابيلوما زي دي كده، اللي هو اهي ساليه لايه واحده اهي. فبس هنا في الادلت بري كانسر، انما في التشيلدرن نوت بري كانسر. ماشي. هنا السيبتومز عندنا ايه في الايرلي سيبتوم، ودي تلات هنا 3 حاجات كده الدكتور اكد عليهم. الهورنيسيس اوف فويس ده يعني ده اكتر الايرليست سيبتوم في الجلوتس تيومر، في اللي هو بيكون في الجلوتيك ريجون، تمام. اللي هو هورنيسيس. طب ديسكomfort سensation او في يكون ليمفاتيك سبريد، ده بيكون في السوبرا جلوتيك، تمام. يبقى تاني اللي هو لو حصل هورنيسيس ده هيكون في الجلوتيك ريجون، انما الليمفاتيك سبريد ده بيكون سوبرا جلوتيك ريجون. طب الديسبونيا ده وال اكسكريشن اند استراديور ده بيكون اشهر حاجه في السب جلوتيك ريجون. ما اعرفش بقى تسكموها على نفسكم كده، بس هما دول ال3 جمل اللي احنا عاوزينهم. اللي هو الديسكمفورت سensation ده والليمف نود ده بيكون في السوبرا جلوتيك، واللي هما دول اكسكريشن واستراديور ده بيكون في السب جلوتيك، والجلوتيك نفسها بيكون فيه هورنيس. بس هما دول ال3 جمل اللي احنا عاوزينهم من هنا. في بقى الليت سيمتومز ده بيكون في استراديور ونيك سويلنج وبين نفس اي حاجه، يعني هو كلام تيومر يعني يا جدعان. وفي بيكون في ريفيرد بين بيضغط على البرانش بتاع الفيجاس نيرف، الاوكرال برانش اوف فيجاس نيرف. هو ايه ده نعرفه، اللي هو اي الم هيبقى ايه بسبب النيرف ده. ديسفاجيا ده برضو بيحصل انفيجن، ماشي، فللفارنكس، فبيبقى فيه صعوبة في البلع وكده. في هنا بقى اللارنجوسكوبيك اكزامينيشن، هو هنا التيومر بنقراها بسرعة لأن أصلا الدكتور قال ما بيجيش على أسئلة. اللارنجوسكوبيك اكزامينيشن ده بيكون الفوكال كورد موبايل اند ايرلين. ماشي. هنا دي الفوكال كوردز، ماشي. احنا قلنا العضلة اللي هي بتبقى كده وقت بيحصل لها قد كده لما بيكون الإنسان مش بيتكلم، إنما لما بيتكلم بيحصل لها أبداكتور. بس يعني بس هو لما بيتكلم بتنزل لكده. بس فهنا بقول ايه موبايل ان ايرلي كيزز، بيكون العضله دي بقى بتكون متحركه في الايرلي كيزز، انما بعد كده بيحصل لها امبيرمنت، الحركه دي بيحصل لها امبيرمنت ويحصل لها باراليسيس في اللي هو الليت ستيج. بس المعلومه دي نعرفها عشان هي مهمه. او due to infiltration of mass، الماس بيضغط على الفوكال كورد فبيخليها على العضله، مش بيخليها تتحرك. الديك اكزامينيشن هيكون فيه سيرفايكال ليمف نود والماس برضه هيضغط وكده، اللي هو كلام تيومر كله يعني، والسي تي وبيوبسي وما اعرفش ايه. هنا بقى الحته دي مهمه، التريتمنت. احنا عندنا اختصار اسمه تي ان ان. التي ده بيدل على السايز، والان الاولانيه دي الليمف نود، والان طبعا مش عارفها، ده الدكتور كان قالها يعني. فالتي ده بتدل على السايز. فعندنا تي 1 وتي 2 ده بيكون تيومر بس لسه صغير كده ونعرف نعالجه. تي 3 وتي 4 ده ايه بيكون حاجه خطيره. فهنا التي 1 وتي 2 ممكن نعالجه عادي بالراديو سيرابي.
او السيرجيكال تريتمنت ممكن نعمل مايكرو لارنجوسكوبيك، ده بيكون في التي 1 والتي 2 برضو. ده في حالات ايه؟ اللي هو يكون التيومر تي 1 وتي 2 وما بيكونش فيه ليمف نود. تمام. طب ممكن نعمل له ايه؟ بارشال رينجوسكوبي، ده بيكون بارشال. تمام. وفي حاجه تانية تبقى كومبليت، ده بيكون في حاله التي 1 والتي 2 بس احنا شاكين في ليمف نود ولا مش فيه، فده ممكن نعمله ايه؟ بارشال لارنجوسكوبي، ندخل نشوف فيه ولا ما فيش. وبيكون العمليه دي فيرتيكال او هوريزونتال. اللي هو بارشال ده بيكون فيرتيكال او هوريزونتال. الفيرتيكال ده بيكون في حاله الجلوتيك، وهوريزونتال في حاله السوبرا جلوتيك. تمام. المميزات بتاعته اللي هو بيحافظ على الريسبيراتوري واللارنكس بيحافظ على الوظيفه يعني بتاعت الحاجات تفضل شغاله ايه سليمه، اللي هو ايه سواء كانت مايكرو لارنجوسكوبيك او بارشال لارنجوسكوبيك. انما التوتال ده بقى بيدخل بيشيل. فده في حاله التيومر اللي هو في حاله التلاتة واربعة، وبيكون فيكسد فوكال كورد. اللي هو الفوكال كورد بقى اللي هو الليد، كنا قلنا اللي هو بيبقى فيكسد في حاله الليد. فهنا الحاله ليد بقى، فبنعمل له ايه؟ توتال لارنجوسكوبي. دي الدكتوره اللي تسيبكم منها ماشي. الديسادفانتج بيفقد الريسبيراتور فانكشن، فاحنا شلنا كل حاجه، ومش بيعرف يتكلم قوي، فبنعمل له حاجات اللي هو اعاده تاهيل للكلام وكده. وبيفقد البرودكتيف فانكشن، اللي هو مش هيعرف يستحمى وكده لان هيبقى مفتوح خالص وبتاع. لوز اوف فيكسيشن فانكشن، مش هيعرف يتوازن وكده. وده كله الدكتور اصلا قال قرايه يعني، اللي هو اخر حاجه دي. لوز اوف نيزل فانكشن برضو. هنا بس نعرف ان الجلوتيك ده جود بروجنوزس، والسوبرا جلوتيك والسب جلوتيك ده بور بروجنوزس. بس كده خلصنا الشابتر الحمد لله.